الفل على احلى متابعين في الدنيا، وحشنا عاملين ايه حبايبي؟ النهارده رحنا السوق وجينا جبنا الكوسه ديت هنعملها طبيخ. اول مره صراحه اجربها طبيخ، يا محشي يا مقليه يا سلطه كده، انما طبيخ اول مره. بنبدا كده وننزل نملى الطلعات بالصلاه على النبي وبذكر الله. الطماطم دي بقت المحشي كده كده، احنا كنا عاملينها نيفنا. هننزل بس عليها بسم الله. الكوسه كده ما بتاخدش سوا، تشوح بس كده، وبعدين ننزل عليها بالمية او بالشرب. وهنا الفراخ اللي كنا جايبينها من السوق مع بعض. لما بتجيب الحاجة وتعينيها عندك، بتيجي تطبخي ولا تعملي بتلاقي الحاجة جاهزة، فما بتاخدش وقت، يعني مش لسه هتذبحي وتنضفي وكده. المية هي تحط لها فيها ملح تحط فيها طماطم وبصل وشوية توابل. بسم الله. بس يا حبيبتي سيبي كده ينفع؟ خلوش العيال الصغيرة تخش معاكم المطبخ كده. ده حبايب الرز داخل على السوا. الاخضر ده كان فاضل معلقتين رز من المحشي بتاع امبارح، حطيتهم على وشه. السوا بقى وبعدين ندخل في الاكل. اول فرخه زي ما انتم شايفين استوت واتحمرت، وده الكوسه شكلها تحفه الصراحه. انا اول ما بجربها طبيخ، بس شكلها جميل وطعمها حلو قوي ما شاء الله. نسيب الاكل بقى لما الرز يستوي، وبعدين نغرف الاكل سوا.